الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 17 من يونيو. تقدمات كبيرة للجيش الروسي وسط تراجع القوات الأوكرانية من جبهة كوستانتينيفكا. العمليات الروسية متوزعة ومنتشرة من بوكروفسك إلى كوستانتينيفكا إلى سومي وخاركيف، فيما القوات الأوكرانية تواصل الضغط في جبهة زابوروجي. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. سنتحدث عن نسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا. تابعوا كل هذه التفاصيل وشاركوا الفيديو، ولنبدأ مباشرة من مدينة كوستانتينيفكا. الجيش الروسي تمكن من التقدم في اتجاهين داخل المدينة. الأول في الجهة الغربية نحو الشمال. القوات الروسية استطاعت إحراز تقدم على كامل هذه المساحة، مسيطرة على عشرات المباني، أكثر من 100 مبنى بل أكثر من ذلك، عند كامل هذه المنطقة هنا باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.65 كيلومتر على طول المنطقة. هنا تحركت القوات الروسية بعمق 860 مترا. العمليات حاليا لا تزال مستمرة، والجيش الروسي يضغط للوصول إلى آخر أو نهاية المدينة هنا في هذا الطرف الغربي. العمليات لا تزال مستمرة، وأعود وأذكركم هناك نهر على طول المنطقة هنا وفي هذا الاتجاه، وبالتالي القوات الأوكرانية أمام خيار إما البقاء أو الانسحاب والتراجع في هذا الجزء الغربي من المدينة. لكن في القسم الشرقي هنا كان هناك انسحاب واسع جدا للوحدات الأوكرانية. اليوم تلاحظون مساحة منطقة رمادية واسعة جدا، تشمل تقريبا جزء واسع من النصف الشرقي. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المساحة هنا أمامكم باللون الزهري كما تشاهدون. هذا التقدم كان بعمق أكثر من كيلومتر وربع، بعرض 790 مترا. المباني هنا سيطر عليها الجيش الروسي في هذا الاتجاه، مباني كبيرة صناعية باتت تحت سيطرة الجيش الروسي. ومن هذا الاتجاه القوات الروسية اليوم تضغط بشكل كبير للتقدم واستكمال السيطرة في هذه المنطقة الرمادية في هذا الجزء. يعني لنقسم المنطقة إلى قسمين. هناك قسم انسحبت منه القوات الأوكرانية من كامل هذه المنطقة وتراجعوا إلى الشمال أكثر. الوحدات الروسية تحاول التقدم والدخول والتأكد من خلو هذه المنطقة من القوات الأوكرانية. لذلك حتى اللحظة هي ليست تحت السيطرة، وليس هناك انتشار روسي كامل في هذه المنطقة لوضعها تحت السيطرة الروسية. هذا أمر هام يجب معرفته قبل تحويل المنطقة إلى سيطرة روسية. ولكن الأوكران يتراجعون وتمركزوا في هذه المنطقة في هذا الجزء الموجود هنا في محاولة للدفاع قدر الإمكان عن المدينة من عدة اتجاهات. يعني كما تلاحظون يحاولون قدر الإمكان الحفاظ على الجبهة الشمالية الشرقية وعلى الوسط هنا بكامله، ومنع الجيش الروسي من السيطرة الكاملة على المدينة. أيضا يعود ذلك في محاولة لتأمين انسحاب المجموعات التي تقوم بالإخلاء من هذه المنطقة. إضافة لكل ذلك، فيما يتعلق بنسبة السيطرة الروسية تبلغ 65.81%. المنطقة الرمادية تبلغ نسبتها 13.58%، ونسبة السيطرة الأوكرانية في مدينة كوستانتينيفكا باتت 20.61%. إذا كما تلاحظون هذه هي النسب أمامكم كما تشاهدون هنا. السيطرة الروسية 65.81%، المنطقة الرمادية 13.58%، والسيطرة الأوكرانية 20.61%. أحبائي، هذا هو الوضع في مدينة كوستانتينيفكا. ماذا عن بقية الاتجاهات؟ في اتجاه بوكروفسك محاولات الجيش الروسي للتقدم باتجاه شيفشينكو لا تزال متواصلة، والضغط الروسي وصل تقريبا إلى مشارفها، حيث تلاحظون هذا التقدم الروسي عند هذه المساحة باللون الزهري. هذه المنطقة سيطر عليها الروس. روسيا هنا تقدم جيشها بعمق 770 مترا بعرض 340 مترا. عملية التقدم هذه أدت إلى السيطرة على أحد المواقع الأوكرانية هنا
باللون الأخضر كما تشاهدون هذه التحصينات والمواقع، وهي مواقع كان قد جرى وضعها كنقاط متقدمة لحماية شيفشينكو الموجودة هنا هذه البلدة. وتلاحظون التحصينات خارق مضاد للدبابات على طول المنطقة في محاولة لحمايتها من تقدم أي مدرعات روسية باتجاهها. طبعا الوحدات الروسية تحاول الضغط بالنيران أكثر فأكثر. الأوكران يحاولون أيضا استهداف أي تحركات روسية في هذا الاتجاه، لذلك كان التقدم على طول حزام الأشجار الموجود في هذه المنطقة حتى وصلوا إلى النقطة الدفاعية. فيما يتعلق بالعمليات الأوكرانية هنا في هذه المنطقة من جبهة زابوروجي، الوحدات الأوكرانية تمكنت من التقدم والدخول إلى كوسيفيتسيفي والسيطرة على نصفها وعلى المنطقة المحيطة. الجيش الأوكراني فرض سيطرته على كامل هذه المساحة. لا يزال لدينا الكثير يتحدث عنه، تابعوا الفيديو حتى النهاية. هنا الجيش الأوكراني كان تقدمه بعمق كيلومتر ونصف بامتداد كيلومترين وربع على طول هذه المنطقة. فرضت القوات الأوكرانية سيطرتها. العمليات لا تزال مستمرة. الأوكران يحاولون السيطرة الكاملة على كوسيفيتزيفي والضغط أكثر في هذه الاتجاهات للضغط على خط الإمداد للقوات الروسية باتجاه هيليابول. العملية واسعة أيضا في هذه المنطقة من دنيبرو، خاصة بعد استعاد الجيش الأوكراني السيطرة على دوبرو باسوفي في هذه المنطقة. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى نصل إلى ليمن. هنا الضغط الأوكراني كبير جدا. استطاع الأوكران الضغط بشكل كبير باتجاه ريتكوداب، باتجاه نوفي، باتجاه ليبوفي وزلينا دولينا. ووصلت القوات الأوكرانية إلى مشارف هذه البلدات التي أشير إليها وفي محاولة للتقدم، ولكن لم تستطع تثبيت سيطرتها. في جبهة كوبيانسك الجيش الروسي في هذه المنطقة استطاع إحراز تقدم. الوحدات الروسية في محيط بودولي سيطرت على كامل هذه المنطقة السكنية. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 880 مترا بعرض 580 مترا. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان التوسع في هذه المنطقة وإغلاقها. ماذا يعني ذلك؟ كما تلاحظون الجيش الأوكراني ينتشر في كامل هذه المساحة. الجيش الروسي يعمل على إغلاق هذا الطريق الموجود هنا هذه المنطقة لحصار الوحدات الأوكرانية، وبالتالي نحن أمام عملية واسعة للجيش الروسي في هذه الجبهة. أما على صعيد العمليات في جبهة خاركيف على الحدود، هنا ومنذ أيام القوات الروسية تواصل الاختراق في هذه الجبهة. على بعد أكثر من 6 كيلومترات وصلت القوات الروسية إلى المنازل الأولى الموجودة في هذه البلدة في هذا الاتجاه. القوات الروسية يعني تقدمت عدة مرات دون أن يكون هناك أي انتشار للجيش الأوكراني. لاحقا بدأت القوات الأوكرانية بالرد، فحولت هذه المنطقة إلى منطقة رمادية لا وجود لتقدم يمكن قول للوحدات الروسية سوى مجموعات استطلاع للوصول واستطلاع المنطقة هنا. أما على صعيد العمليات في جبهة سومي، فهنا الوحدات الروسية واصلت التقدم في جنوب أندرييفكا باتجاه بيساريفكا وخوتين. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المساحة أمامكم هنا باللون الزهري، متقدما بعمق 1.31 كيلومتر وبعرض كيلومتر وربع. القوات الروسية انتشرت هنا وسيطرت، والعمليات لا تزال مستمرة في محاولة للدخول باتجاه بيساريفكا من هذا الاتجاه الشمالي الغربي وباتجاه خوتين نحو الجهة الشرقية، فيما العمليات الروسية السابقة مستمرة بهذا الاتجاه وبهذا الاتجاه. أحبائي، كما تلاحظون المعارك مستمرة ومتغيرة. أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديوهات جميعا، دعم القناة بكافة الوسائل، شاركوا الفيديوهات قدر الإمكان لتستمر هذه القناة لتنتشر أكثر فأكثر. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.